السلام عليكم. اليوم غادي نشوفو الار تي ام وغادي نشتغلو على هاد ليكزام ديال الفان د موديل. كيف ما كتشوفو هنا عطاونا دو شارج، عندنا واحد لا شارج كونسونطري اللي هي اف كتساوي 1500 ديكا نيوتن، وعطاونا هاد لي شارج ريبارتي اللي هي كيو ان كتساوي 300 ديكا نيوتن على المتر ديال واحد المسافه ديال 3 متر. بالنسبه لهاد لابوط خدنا دو زابوي سامبل اللي هما ا مع بي اللي كيسبورطيو هاد لي شارج. فاول حاجه خصنا نديروها هي الشيما ميكانيك. اوكي، فبالنسبه للشيما ميكانيك شنو عندنا دو زابوي سامبل اللي هو هادي هي ار ا، وعندنا هنايا ار بي. واخا عندنا هاد لا شارج كونسونطري اللي هي اف، وعندنا هاد لي شارج ريبارتي اللي هما على واحد المسافه ديال 3 متر. بالنسبه لهاد لي شارج ريبارتي خصنا نشوفو لو سونتر غرافيتي. بالنسبه لو سونتر غرافيتي ديال هاد المستطيل غادي يجي في الوسط، يعني هنايا. يعني شنو غتبقى؟ كتبقى لك 1.، اذا هادي هي كي. هنا غادي تبقى لك 1.5، وعندك المسافه هنا هي 1.5 حتى لهنا، وتبقى لك هاد المسافه هادي اللي غادي تساوي شحال؟ غادي تساوي 2. اوكي، نتمنى يكون مفهوم. فبالنسبه للسؤال شنو قال كالكولي رياكسيون دي زابوي ار ا مع ار بي. فبالنسبه لي رياكسيون ار ا مع ار بي باش نحسبوهم فخصنا هادشي اللي عندنا في الشيما ميكانيك خصنا نديرو ليه الاسقاط على المحور او اي مع المحور او اكس. بالنسبه للمحور او اكس ما عندنا هنا حتى شي فورس اللي هي اوريزونطال، اذا المحور او اكس ما عندنا ما نديرو به. اما بالنسبه للمحور او اي فاحنا عندنا دي فورس اللي هما غاديين سور لا با، كاين دي فورس اللي غاديين سور لو. اوكي، الا كانت لا فورس طالعه للفوق فراهي كتكون موجبه، كتنازل لتحت كتكون سالبه. يعني هنايا ار ا كي دايره موجبه، اف غتكون سالبه، ناقص غادي تكون سالبه، ار بي غادي تكون موجبه. اوكي، شنو عندنا لا سون بروجيكسيون دو اف بارابور المحور او اكس كيساوي 0، وعندنا لا سون بروجيكسيون دو اف بارابور او اي كيساوي 0، وعندك لا سون دو مومون دو اف بارابور ان بوان. اما كنديرو هاد لو بوان اما لو بوان ا اما بي، بحال حنا نختارو ا كيساوي 0. اوكي، معليناش. بالنسبه لهاداكشي اللي قلنا المحور او اكس ما عندنا فيه حتى شي فورس اللي غادي تكون اوريزونطال، اذا ما عندنا ما نديرو به. غادي نعاودو هادشي كيكافئ التكافؤ. اذا عندك لا سون بروجيكسيون دي فورس بارابور او اكس كتساوي 0. بالنسبه لهادي ديال او اي شنو قلنا قبيله؟ قلنا الا كانت لا فورس طالعه للفوق كتكون موجبه، يعني زائد ار ا ناقص اف ناقص كيو زائد ار بي. مزيان، هادشي كيساوي 0. اذا عندك الزيرو هو هذا، وعندك هادي هي هادي. مزيان، بقى لينا لا سوم دو مومون دي فورس بارابور ا. فاش تنقولوا المومون هو العزم، والعزم هو واحد المسافه اللي واحد القوه اللي مطبقه على واحد المسافه. مزيان، دابا مركز الدوران هو هذا، هو هنايا، هذه هي ا، هذه هي اللي عندنا هنا هي هذه. فعندك ار ا في نفس المكان ديال هذيك النقطه ديال الدوران. يعني بحال دابا انا الا درت على راسي المسافه هي 0 منعدمه، يعني شنو غادي نديرو هنا؟ عندك ار ا مضروبه في 0. مزيان، عندك اف شحال المسافه ما بين ا و اف؟ عندك متر 11، 1.5
مضروبة في لافورس اللي هي اف. كتبقى لينا الاشارة، الاشارة واش موجبة ولا سالبة. هنا كنشوفو الا كانت غادية مع عقارب الساعة كتكون زائد، كانت غادية عكس عقارب الساعة كتكون ناقص. يعني هذا هو المرجع وهذه هي لافورس. شوف كيفاش غادية مع عقارب الساعة، اذا الاشارة غادي تكون موجبة. مزيان. شنو عندنا عاوتاني هنا؟ عندنا كي. بالنسبة لهاد كي شنو كيدايره هي مع عقارب الساعة؟ غادية مع عقارب الساعة. وبالنسبة للمسافة هي 3 اونص. يعني شنو عندك زائد 3 اونص مضروبة في كي. وعندك ار بي شوف كيفاش غادية عكس عقارب الساعة، إذا غادي تكون ناقص. وبالنسبة للمسافة شحال عندنا؟ هي 5 ناقص 5 مضروبة في ار. 5 هادشي كله كيساوي 0. اوكي. كاين واحد الحاجة دابا عندنا فهاد لي شارج ريبارتي هنايا، عندنا كيو ان كتساوي 300 ديكا نيوتن متر واحد. يعني كل متر فيه دي شارج، فيه واحد لا شارج اللي هي ديال 300 كيلو نيوتن. مزيان. ولكن حنا ما عندناش هنايا متر، عندنا 3 متر. يعني شنو كتساوي؟ خصنا نقلبوا على كي ايكيفالون. هاد كي هادي خصنا نقلبوا عليها، هادي مع هادي. فشنو كتساوي هاد كي ايكيفالون؟ هاد كي كتساوي كي صغيره مضروبه في ال. هاد كي هي هادي و ال هي المسافه ديال 3 متر. كي فيها 300 ديكا نيوتن على المتر مضروبه في ال هي 3 متر. هاد المتر مع هاد المتر غادي يمشيو وغادي نلقاو الريزولطا هنايا. يعني شنو فيها؟ يعني هي شحال؟ 3 في 3 هي 900 ديكا نيوتن. مزيان. اذا هادي هي كي ايكيفالون احنا لقيناها. اوكي. دابا شنو قالوا لنا في السؤال؟ حنا علاش كنقلبوا على ار ا مع ار بي؟ يعني هاد السطر هذا ما فيه والو، قلنا ار ا مع ار بي. عندك ار ا مع ار بي. هادشي علاش كنقلبوا حنا. اوكي ماشي. يعني شنو غادي نديرو؟ عندك لا سوم بروجيكسيون بارابور او اكس يساوي 0، ما عندناش فيها مشكل. هادي مع هادا نخليوها. عندك ار ا زائد ار بي شنو كيساوي؟ هادو بجوج نردوهم من الجهه الاخرى، راه عندهم اشاره سالبه ترجع موجبه. و اف شحال في اف؟ كاينه 1500. وعندك هاد كي هادي شحال لقينا فيها؟ لقينا فيها 900. 1500 زائد 900 نشوفو شحال كتساوي. عندك 1500 زائد 900 كتعطيك 2400. يعني عندك ار ا زائد ار بي كتعطيك 2400. مزيان ما عليناش. نجيو دابا لهادي. هنا كيف ما كتشوف عندك ار ا مضروبه في زيرو كتبقى منعدمه، يعني خصنا نقلبوها على هادي ناقص 5 ار بي. بالنسبه لهادي الا ردينا للجهه الاخرى راه غادي تولي موجبه. وعندك هاد ار بي هادي مضروبه في 5، وهاد 5 هادي الا رديتيها حتى هي للجهه الاخرى عندك الضرب، اذا في الجهه الاخرى غادي يولي عندك جوده. اذا واخا، اذا شنو غتعطيك ار بي شنو غادي تساوي؟ قلنا مضروبه في 5، اذا 5 غادي ترجع لهنا. وهادشي ما غاديش يتغير، علاش؟ حيت ار بي هي اللي رجعت للجهه الاخرى. عندك 1.5 في اف وعندك 3 ونص في كي. اوكي. عندك 1.5 مضروبه في اف، و اف هي 1500 هي شحال؟ هي 2250. اوكي. وعندك 3 ونص مضروبه في كي، 3 ونص مضروبه في كي، وكي هي 900 اللي هي هادي. شنو كتعطيك؟ 3150. اوكي. غادي نجمعو هادو. عندك 2250 زائد 3150 كتعطيك 5400 مقسومة على 5 كتعطيك 1080. واخا ما عندناش مشكل. دابا حنا شنو لقينا؟ عندنا ار ا زائد ار بي كتساوي 2400، وعندنا ار بي كتساوي 1080. دابا شكون اللي بقات لينا؟ ار ا. يعني ار ا شنو غادي تساوي؟ 2400 ناقص ار بي.
2400 ناقص ار بي، و ار بي شحال لقينا فيها؟ لقينا فيها 1080. نشوفو شحال كتساوي 2400 ناقص 1080 كتساوي 1320. إذا شنو دابا لقينا؟ دابا حنا لقينا ار ا ولقينا ار بي. ار ا كتساوي 1320 و ار بي كتساوي 1800 1080. اوكي، قالك دابا غادي ندوزو السؤال الاخر اللي قالك ايتوديي لي غادي نحسبو دابا لي زيفور طرونشون مع المومون لي شيستون. بالنسبه اول حاجه خصنا نعرفو المجالات لي زون اللي خصنا نخدمو عليهم، فغنخدمو من الزيرو حتى لواحد اونص، وغنخدمو من واحد اونص حتى لجوج، وغنخدمو عاوتاني من جوج حتى لخمسة. اوكي، بالنسبه للمجال الاول اللي هو من الصفر حتى لواحد فاصلة خمسة. بالنسبه لي زيفور طرونشون كنشوفو لي زيفور اللي هما فيرتيكال، عندنا ار ا، ولكن هادشي قبل من هاديك لا سيكسيون اللي غادي نقطعو. يعني الا عطاوكم المجال من صفر حتى لواحد فاصلة خمسة، نتا خصك دوز لا سيكسيون ديال قبل من واحد فاصلة خمسة، يعني هاد المسافه كلها غادي نسميوها اكس. اوكي، بالنسبه لي زيفور طرونشون قلنا عندنا واحد لا فورس اللي من لا سيكسيون اللي هي بوحدها، اللي هي ار ا، واللي ار ا شنو كتساوي؟ كتساوي 1320، وكدير تي ديال زيرو كتساوي تي ديال واحد فاصلة خمسة كتساوي 1320. علاش؟ حيت ما عندنا حتى شي متغير. مزيان. بالنسبه للمومون فليشيسون، قلنا المومون فليشيسون واحد المسافه مضروب في واحد القوه. بالنسبه للمسافه هي اكس هادي من لا سيكسيون حتى لهاديك لا فورس، وبالنسبه لا فورس هي ار ا. اذا ام دو اف دو اكس شنو كتساوي؟ كتساوي ار ا مضروبه في اكس. شنو كتساوي؟ كتساوي 1320 مضروبه في اكس. يعني فاش كتجي كدير تي زيرو، هاد اكس كتعوضها بالزيرو كتعطيك الزيرو، وفاش كتجي دير تي ديال واحد فاصلة خمسة، هاد واحد فاصلة خمسة كتعوضها باكس، اذا عندك واحد فاصلة خمسة مضروبه في 1320. عندك واحد فاصلة خمسة مضروبه في 1300 كتعطيك 1980. واخا، بالنسبه للخصائص اللي كاينين ما بين لي زيفور طرونشون والمومون فليشيسون، خصك تعرف بلي لو بوين الاول كيعطيك الزيرو، وخصك تعرف بلي المومون فليشيسون الا درتي ليه البريم كيعطيك لي زيفور طرونشون، ولي زيفور طرونشون الا درتي لهم الداله الاصليه كيعطيوك المومون فليشيسون. يعني هادي الا درتي لها البريم 1320 اكس بريم شنو كتعطيك؟ كتعطيك 1320. وهادي الا دخلتي لها بالداله الاصليه شنو غتعطيك؟ غتعطيك فلاق، غتعطيك 1320 اكس. مزيان. دابا هادي هي لا زون الاولى اللي قلنا هي من صفر حتى لواحد اونص. دابا غادي ناخدو لا زون الثانيه اللي هي من واحد اونص حتى لاش؟ حتى لجوج، واحد فاصلة خمسة حتى لجوج. شنو قلنا على لا سيكسيون؟ خصنا ندوزوها قبل من جوج. عندك واحد اونص زائد 0.5 جوج، يعني هنا راه كاين جوج. اوكي، يعني لا سيكسيون خصها دوز هنايا. اذا هادي كلها هي اكس. بالنسبه للتي اكس شنو هما لي فورس اللي عندنا فيرتيكال؟ عندك هاد ار ا هادي، وعندك هاد اف نازله لتحت، اذا غادي تكون ناقص اف. بالنسبه لار ا هي 1320، وبالنسبه لاف هي 1500 ناقص 1500. شنو كيساوي هادشي؟ نديرو 1500 ناقص 1320، اذا هادشي كيعطيك ناقص 180. مزيان، ما عندناش شي متغير، اذا تي ديال واحد فاصلة خمسة يساوي تي ديال جوج يساوي ناقص 180. اوكي، معليناش. بالنسبه للمومون فليشيسون شنو كيساوي؟ عندك ام دو اف لي اكس، عندك لي فورس اللي هما قبل من لا سيكسيون، عندك ار ا مع اف. مزيان. بالنسبه لار ا مضروبه في اكس ما عندناش فيها مشكل، ولكن غادي نشوف بعدا هاد الحاجه. فبالنسبه للاشاره، فكيف ما كتشوف
خصك تشوف بلي واش غاديه مع عقارب الساعه ولا عكس عقارب الساعه. الا كانت غاديه مع عقارب الساعه راه كتكون موجبه، كانت عكس عقارب الساعه كتكون سالبه. بحال دابا حنا عندنا هنا هاد ار هادي كيفاش دايره مع مقارنه مع هاد المرجع هذا. شو كي غاديه هكا، غاديه مع عقارب الساعه مزيان، اذا كتكون موجبه. ولكن هاد اف هادي مع هاد المرجع هذا مع هاد لا سيكسيون كي غاديه عكس عقارب الساعه، اذا غادي تكون سالبه ناقص اف. اوكي ناقص اف. دابا حنا شنو كنشوفو؟ خصنا المسافه غير هنايا، هادي هي المسافه اللي خصنا ندرسوها. يعني شنو كتعطيك هاد المسافه هادي؟ يعني عندك من هنا حتى لهنا هي اكس، اذا اكس خصك تنقص من هاد لابارتي وهاد لابارتي هي واحد ونص، يعني اف كقوه مضروبه كمسافه، والمسافه هي اكس ناقص 1.5. ما فهمتيش؟ شوف عندك هادي هي اكس وهادي هي واحد ونص، اذا اكس ناقص واحد ونص غادي تلقى ليها هاد المسافه. هادي هي اكس ناقص 1.5 هي هاد المسافه، هي فاش هادي هي المسافه ولا فورس هي اف. مزيان، اذا شنو بقى خصنا نديرو؟ عندك ار اف اكس هي 1320 اكس ناقص اف هي 1500 عامل اكس ناقص 1.5. اوكي اذا عندك لا عندك ام، اذا غادي نعوضو هاد النقط اللي عندنا هنايا. عندك الواحد ونص والجوج، هنا الا لاحظتي الا عوضتي هنا بواحد ونص، عندك واحد ونص ناقص واحد ونص شنو كيعطيك؟ كيعطي الزيرو، والزيرو الا ضربتيه في هادي كيعطي الزيرو. يعني شنو بقات لك غير هادي 1320 مضروبه في اكس، يعني 1320 مضروبه في واحد ونص كتعطي 1980. مزيان، دابا غنعوضو بلو بوين الثاني اللي هو ديال جوج. هادي نعوضوها بجوج، فعندك 1320 مضروبة في جوج هادي في هادي ناقص 1500 مضروبة في جوج ناقص واحد ونص، كيقول بحال 1500 مضروبة في 0.5 كتعطي 1890. كاين هنا واحد الملاحظة بالنسبة للمومون فليشيسون، خصك تعرفوا هاد الحاجة. الا لقيتي في هاد المجال من صفر حتى لواحد ونص، عوضنا هنا بواحد ونص لقينا 1980، فاش كتنتقل للمجال الاخر عندك من واحد ونص حتى جوج، فاش كتجي كتقلب على واحد ونص خصك تلقى حتى هي 1980 بحال هادي اللي لقيتي هنا بحال هادي اللي لقيتي هنايا. مزيان، دابا غادي ندوزو لا سيكسيون الثالثه. واخا اذا عندك لا سيكسيون الثالثه قلنا شنو غادي تكون من جوج حتى لخمسة. واخا يعني هاد يعني هادي خصها تبدل، يعني خصنا نقطعو قبل من 5. هذا هو لو بوين 5، خصنا نقطعو هنا، وهذه هي اكس. هاد المسافه هادي كلها هي اكس. خصنا ندرسو لي فورس اللي كاينين على اليسار ديال هاد لا سيكسيون هادي. بالنسبه لي فورس اللي كاينين في اليسار، بالنسبه لي زيفور طرونشون، شنو عندنا تي دي اكس شنو كتساوي؟ عندك ار ا، عندك ناقص اف، وعندك ار ا، عندك ناقص اف، وعندك هاد لابارتي هادي. مزيان، شنو هي هاد لابارتي هادي؟ الا بغينا نعرفوها كمسافه، بغينا نعرفو حنا غير من هنا حتى لهنا شنو هو، شحال عندك بعدا في المسافه من هنا حتى لهنا. هادشي اللي فيه الشريطات، شحال عندك 1.5 مع 0.5، يعني عندك جوج من هنا حتى لهنا عندك جوج. وعندك هادي اكس، يعني هادي شنو هي؟ هادي شنو غتعطيك؟ هادي غادي تعطيك اكس ناقص جوج، هي هاد لابارتي هادي. مزيان، عندك اكس هي هادي، وعندك هادي كلها هي جوج، يعني هادي دير اكس ناقص جوج تعطيك هاد لابارتي هادي. يعني هاد اكس ناقص جوج كمسافه
وعندك كيو ان واحد لا شارج اللي هي ريبارتي مزيان على هاد اكس ناقص جوج. يعني شنو هنا ما غاديش نديرو كيو، ما غاديش نديرو كيو، غادي نديرو كيو دو اكس مزيان. كيو دو اكس، كيو بواحد المتغير ديال اكس. اوكي يعني شنو غادي يساوي؟ عندك ار ا هي 1320، عندك ناقص اف اللي هي 1500، وعندك ناقص هاد كيو دو اكس اللي هي قلنا هاد كيو مضروبه في المسافه اللي هي شحال؟ اكس ناقص جوج. واخا ما عليناش. دابا شنو عندنا خصنا نحسبو؟ بالنسبه لهاد كيو هادي شحال كتساوي؟ كتساوي 1500 اللي هي هادي 1500 ديكا نيوتن. دابا شنو غادي نديرو؟ غادي نعوضو عاوتاني بالجوج، عندك تي ديال جوج وعندك تي ديال 5. نشوفو كل وحده شحال غادي تعطينا فيهم. اذا بلا ما غادي نتعطلو في الحساب غادي نشوف الفتحه شحال كتعطي. بالنسبه للتي ديال جوج راه عطات ناقص 180، وبالنسبه للتي ديال 5 عطات ناقص 1080. واخا مزيان. دابا غادي نشوفو المومون فليشيستون. فقلنا هادشي كله هو كيو ديال اكس، وقلنا كيو ديال اكس اللي هي كيو عامل اكس ناقص جوج، يعني هادي كلها كتعلق بهادي هنايا مزيان. قبيلات شنو درنا على هاد لي شارج ريبارتي؟ كانت عندنا كيو ودرنا كيو مضروبه في ال، ولكن ال كانت عندنا من لهنا حتى لهنا ودرنا فيها 3، ولكن دابا لا، عندنا غير هاد المسافه هادي اللي هي محدوده اللي هي اكس، اللي هي اكس ناقص جوج. اوكي بالنسبه للمومون فليشيسون قلنا عباره عن واحد القوه مضروب في واحد المسافه مزيان. ولكن دابا خصنا نعرفو لو سونتر غرافيتي ديال هادشي كله. قلنا من لهنا حتى لهنا هو اكس ناقص جوج، ولكن لو سونتر غرافيتي ديال المستطيل هو ال مقسوم على جوج. الا نعتبرو من لهنا حتى لهنا هو ال، و ال هو اكس ناقص جوج مقسوم على جوج. يعني هاد لابارتي هادي اللي هنا بالزرق هي هادي هي اكس ناقص جوج على جوج. عندك من لهنا حتى لهنا هي اكس ناقص جوج، وعندك من لهنا حتى لهنا بالزرق هي اكس ناقص جوج على جوج. اذا هادي كمسافه مزيان. واخا نجيو دابا للمومون فليشيستون. شنو عطاونا عندنا في المومون فليشيستون؟ عندك ار ا مضروبه في اكس، عندك ناقص اف عامل اكس ناقص 1.5 اللي حيدنا من لهنايا، عندك ناقص كيو ولا ناقص كيو كبيره، ناقص باش نديروها بالحمر والشباب، ناقص كيو كبيره كيو دو اكس. هادي كقوه مضروبه في كمسافه اللي هي هادي مضروبه في اكس ناقص جوج على جوج. متفقين؟ هنا راه درنا غير كيو دي اكس عطاتنا 1500 اكس ناقص جوج، ولكن هنا ضربناها في المسافه ديال السونتر غرافيتي حتى لهاد لا سيكسيون من هنا حتى لهنا مزيان. عندك ار اف اكس هي 1320 اكس ناقص 1500 عامل اكس ناقص 1.5. هادي نعاودو نفصلوها. شنو هي ناقص كيو اكس؟ ناقص كيو اكس كتساوي ناقص كيو عامل اكس ناقص جوج مضروبة في اكس ناقص جوج على جوج. اوكي وعندك هاد كيو هادي شنو كتساوي؟ كتساوي 1500. عندك هادي كتساوي 1500. هاديك 1500 الا قسمناها على شحال كتعطي؟ هاد كيو هادي الا قسمناها على جوج شنو كتعطي؟ 1500 مقسومة على جوج كتعطي 750. غنحاولو نكتبوها نيشان حيت مبقاتش البلاصة. يعني ناقص 750 عامل اكس ناقص جوج مضروبة في اكس ناقص جوج. وهاد اكس ناقص جوج الا ضربتها في اكس ناقص جوج شنو كتعطي؟ كتعطي اكس ناقص جوج أس 2.
إذا هادي حتى نحيدوها هادي. اوكي دابا شنو بقى لينا؟ بقى لينا نعوضو بالتي ديال جوج ونعوضو بالتي ديال 5، كل وحده نشوفو شحال كتساوي. اذا باش ما نتعطلوش في لا فيديو، بالنسبه للتي ديال جوج لقينا فيها 3 غادي نلقاو فيها تي ديال جوج انواع الخطا كاين هنا. تما لقينا 3210، هنا كاينه 3210 وحتى هنا غادي تكون 3210. وبالنسبه للتي 5 هادي راه قاعده خصك تلقى فيها الزيرو صافي. كيف ما كتشوفوا في لي زيفور طونشون مع المومون فليشيسون شنو قلنا هادي الا درتي لها الاشتقاق غتلقى هادي، وحتى هاد المعادله هادي كلها الا درتي لها الاشتقاق شنو غادي تلقى؟ غادي تلقى ناقص 180. مزيان. وشنو اخر؟ هادي عاوتاني هادي كلها الا درتي لها الاشتقاق غادي تلقى هادي. وشنو قلنا في المومون فليشيسون؟ قلنا بحال هاد المجال من صفر حتى لواحد ونص، وعاوتاني المجال اللي من بعدو واحد ونص غادي تلقاه بحال عندك 1980. هنا عاوتاني في الجوج لقينا 3210 فاش كتنتقل عاوتاني للمجال اللي من بعدو حتى هو تلقى فيه 3210. وفي لو بوين التالي ضروري خصك تلقى الزيرو. بخصوص الذين يتوفرون على نجمة 6 يمكنهم متابعة الفيديوهات على صفحة الفيسبوك